اللي كان بغي نقول الاستاذ البشير عبدو جويوز انيفيرسير بالصحه والعافيه وطول العمر، الله يخليه ليا ويخليه للاسره ديالو الصغيره اللي كتحبوه ويخليه للناس اللي كيحبوه والمزيد من التالق في الميدان ديالو الفني. وشكرا لكم، باي باي. اللي كان بغي نقول الاستاذ عمي البشير، عيد ميلاد سعيد وكل عام وانتم بالف خير، والله يطول لنا العمر ديالك ويدوم عليك الصحه والعافيه، والهضره في راسك الحلوايه والجزره بلا ناكلها ان شاء الله. احنا مغاربه مغاربه، احنا مغاربه مغاربه مغاربه، احنا مغاربه مغاربه. عيد ميلاد سعيد عمي البشير عبدو بات صاحبي، عيد ميلاد سعيد بالصحة والسلامة والعافية وطول العمر إن شاء الله. أنا مغاربة. السلام عليكم، كنبغي نوجه تحية كبيرة ونبغي نقول عيد ميلاد سعيد للفنان الكبير البشير عبدو. نتمنى لك إن شاء الله حياة مليئة بالسعادة والمزيد من العطاء في مسارك الفني، وتبارك الله عليك وإن شاء الله بطولة العمر وصافي. شكرا. السلام عليكم، الاستاذ ديالنا الفنان القدير بشير عبدو معك جلال حمداوي. سنه سعيده وكنتمنى لك ان شاء الله النجاح والتوفيق بكل ما تمنيتي ان شاء الله. اي جويوز انيفيرسير. السلام عليكم، هذا الفيديو البشير عبدو خويا وصديقي وحبيبي والقلب الكبير والفنان الرائع. هابي بيرثداي هابي بيرثداي هابي بيرثداي هابي بيرثداي تو يو هابي بيرثداي تو يو هابي بيرثداي دير عبدو هابي بيرثداي تو يو. راك عزيز وغالي ألف سنة إن شاء الله، الله يطول العمر ويسخر لك في سعد، وسلم على المدام I love you. وانت يسل علينا عمي معاك كنزة النافي، تنقول لك سنة سعيدة، الله يدخل عليك بصحة وسلامة إن شاء الله بكل ما تمنيتي يا ربي، ويخليك لينا ويطولنا في عمرك. سي الحاج عبدو، سنة سعيدة بصحة وسلامة باش تمنيتي إن شاء الله. سيدي البشير عبدو، ما عارفش شنو نقول لك، الكلمات كامله الصراحه كتقدر بحال هذه المناسبات هذه. مي حاجه واحده اللي بغيت نقول لك هو انه ماشي غير انا بوحدي، بل الطاقم كامل ديال البرنامج فوالا صباح جديد مع رشيد على راديو صوت كيتمنى لك عيد ميلاد سعيد ان شاء الله، ويا ربي دائما تالق مور تالق، والله يطول لك في العمر، لا انت لا لا نزار الكراكي بطبيعه الحال، وتشوف دائما سعد كيف ما بغيتي. كنقول لك هابي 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 بيرثداي هابي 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 بيرثداي. طلع لي في راسي سنة سعيدة حبيبي. بونسوار خويا البشير، سنة حلوة باش تبنيتي بالصحة والعافية طوال العمر. بهذه المناسبة اللي هي مناسبة عيد الميلاد ديالك، كنهنيك أنا والأسرة ديالي راهم قدامي بعيد ميلاد سعيد. طول الأسرة الصغيرة الكريمة ديالك اللي كنحييهم
بهذه المناسبة لالا نهار الكراكي الفنانة الكبيرة ديالنا الأصيلة سعد، الله يحفظه ليك وإن شاء الله نشوفو عريس ولدنا كاملين، هذاك راه ولدنا كاملين مشاو ولد بخير نتا ولا نزهة، ولدنا كاملين اللي كنتمناو إن شاء الله نشوفو عريس ونشوفو دائما ناجح تألق في تألق الله يحفظه. وبهذه المناسبة غادي تسمح لي نغني لك جويز أنيفيرسير، هدية من أختك حياة الإدريسي اللي دائما اسمح لي نقول واحد الكلمة بحقك، أنت واحد الإنسان طيب، أنت واحد الإنسان معمرني سمعت منك كلمة العيب، أنت واحد الإنسان خلوق جدا، معمرني شفتك مع الصبر خويا البشير، ديما ضاحك، يعني دائما فيما تنجلس أنا وياك في النكات، بغيت كل شي نهار تدور فيا ولا تقول شي كلمة خيبة ولا تدير شي حركة قدامي ماشي هي هذيك، لا في دارك ولا في العمل ولا على المسرح ولا، دائما الضحك، الله يخليك ديما ضاحك. وانا غير هدي لك سنة حلوة يا البشير، سنة حلوة يا البشير، سنة حلوة يا البشير، سنة حلوة سنة حلوة سنة حلوة يا البشير. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to البشير, happy birthday to you. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. وانت دايز طلل علينا، وانت دايز طلع علينا، شفنا واش حنا لاباس طلع علينا. استاذ بشير عبدو، سنة سعيدة، جويز انيفرسير، وكل عام وانت بخير، وكل عام بالصحة والسلامة، ونتمنى لك التوفيق ان شاء الله ليك والأسرة ديالك الكريمة لالا نزهة والأستاذ سعد مجرد، وتنتمنى لك ان شاء الله التوفيق في المسار ديالك الفني، وعزيز وغالي وديما عزيز وغالي، وتبقى ديما عزيز وغالي على الجمهور ديالك المغربي والعربي. الأستاذ أحلى عيد ميلاد سعيد للأستاذ بشير عبدو عصام وشمو. الأستاذ البشير عبدو بصحة وسلامة ومزيد من التألق والعطاء إن شاء الله. محمد خلفاوي حسين. الأستاذ البشير عبدو سنة سعيدة وكل عام وأنت بخير، وباش ما تمنيت إن شاء الله الصحة والعافية والمزيد من التألق إن شاء الله. وأنا شخصيا جد سعيد لأنه كيجمعني بك واحد العمل اللي هدف حد ذاته شرف ليا. شكرا أخي البشير عبدو، أنا بهذه المناسبة ديال عيد ميلاد ديالك انا سعيد جدا انني نقول كلمه في حقك، لانك تعرف المحبه اللي كتربطني انا وياك مني كنا اطفال صغار، وكنا كنسكنوا في حي واحد سلا، وكنا كنمشيو لبرنامج مواهب انا وياك، وكانت بيناتنا واحد المنافسه شريفه، كتعرف المحبه اللي كنكن لك والمحبه اللي كنكن للسيده الفاضله اختي نزهه الراقي، ولا سعد ولا الاسره الكريمه. فهذه المناسبة هي مناسبة باش نجدد لك الحب ديالي والتقدير العميق لك ولأسرتك، وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى باش يكون هذا العيد ميلاد هو بداية الصحة والسلامة والتألق، وكل عيد ميلاد سعيد وأنت بألف خير. باي باي. سي بشير، تنتمنى لك سنة سعيدة مليئة بالأفراح والمسرات وبكل منويتي إن شاء الله، أنت ولا نزهة وسيدي سعد وكل الأسرة الكريمة. شكرا. السلام عليكم أستاذ البشير عبدو، تنتمنى لك عيد ميلاد سعيد وطول عمر إن شاء الله تعالى، والمزيد المزيد من التألق والنجاح في المسيرة الفنية ديالك، وراك ديما عزيز علينا، تبارك الله عليك.
السلام عليكم اخي البشير، بمناسبه عيد ميلادك كنتمنى لك الصحه والسلامه وطول العمر وراحه البال، ومزيد ان شاء الله من العطاء في الميدان ديالك الفني ليك والعائله ديالك، نتمنى لهم الصحه والسلامه وكل ما تتمناه يتحقق ان شاء الله في هذه العماله. كنتمنى لك كل عام وانت بخير وعيد ميلاد جميع اللغات. خوك مولاي عبد العزيز. السلام عليكم سي بشير، بمناسبه عيد ميلادك احنا اليوم تجمعنا باش نتمنوا لك عيد ميلاد سعيد بالصحه والسلامه، وباش ما تمنيتي وبطولة العمر ان شاء الله. انت انسان طيب وفنان رائع، ان شاء الله لعقبال 100 عام المزيد من النجاح وتألق العطاء في الميدان تاعك. كان الله يخليك لعائلتك والله يخلي لك ولدك ومراتك، وكنتمنى لك عيد ميلاد سعيد باسمي واسم جميع معجبيك، وكل عام وانت بألف خير. هذا الشيء اللي درناه هو شي حاجه اللي قليله في حقك لانك كتستاهل اكثر، وكل عام وانت في العيش الله يحفظه.